يحكى عن أحد العارفين أو أحد الصالحين من أصحاب المجاهدات والرياضات أن نفسه دعته يوما إلى الغزو، اركب واغزو مع الغزاة، يلا. هو عارف، فجعل يبتهل إلى الله تبارك وتعالى في السحر ويقول: أي ربي، أي ربي، تعلم أني متهم لها فدلني على قصدها، أنا مش مطمئن، هذا نفس خبيثة. فكشف له سبحان الله، فهم الله هكذا ألهمه طريقة من الاستبصار الداخلي، فهم أن النفس أرادت هذا لأنه يقتلها كل يوم مرات بالمجاهدات، يزمها عن مشتهياتها، يزمها عما تريد، يمنعها قتل ذبح كل يوم. فبرمت النفس، سئمت وبرمت، تبرمت بهذا الوضع، فأرادت أن تختله عن طريقته في المجاهدة، فدعته إلى الجهاد في سبيل الله لكي يستشهد. رأت أن موتها مرة أفضل وأيسر عليها من أن تموت كل يوم 10 مرات. أترك أنه هذا كذب. يا الله، والله حين أقرأ مثل الأشياء ويقف شحر بدني، أقول لو أن الجماعة هؤلاء الذين يذهبون يقتلون أنفسهم ويقتلون الآخرين في داعش وغير داعش، ثم ثم إلى انقطاع النفس، لو أنهم سمعوا مثل هذا الكلام، لو تربوا عليه مذ كانوا صغارا، لو يسر الله لهم من أهل الذكر والفكر والعلم من يسمعهم مثل هذه المعاني اللطاف الدقاق. رحمة الله على شقيق البلخي، الآن تذكرت هذا حين قال: الطريق واضح والحق لائح والداعي قد أسمع، فما هذا التحير إلا من العمى. الله أكبر. نسأل الله ألا نكون ممن قال فيهم: وبدا لهم من الله ما لم يكونوا يحتسبون. أن يفجع أحدنا في نفسه يوم القيامة، ينادى عليه: أيها الكذاب فلان ابن فلان. مصيبة، لا سمح الله ولا مصيبة. هو عايش وميت وفكر نفسه من الصالحين ومن العارفين، فينادى يوم القيامة: الكذاب المرائي المنافق فلان ابن فلان، وسيبدو له من الله ما لم يكن في حسبانه، لأنه لم يكن ممن يبحث عن نفسه. ابحث عن نفسك، ايش في نفسك الحقيقية مركومة تحت ركام، تحت طبقات من النفوس المصطنعة، النفوس الزائفة، النفوس الخيالية المصنوعة من أجل المجتمع، من أجل المصلحة، من أجل المنفعة، من أجل المثابة، من أجل الحيثية، من أجل دق إسفينا بين الذات الحقيقية المجهولة لك كل مجهولية وبين طبقات النفس الزائفة البسودة هذه. دق الإسفين. كيف أدق الإسفين؟ إن دققت الإسفين يمكن أن تبدأ تظهر لك، تلوح لك بعض ملامح هذه النفس المطمورة المسكينة، غير ظاهرة لك، لا تعرف عنها شيئا تقريبا، وهي ذاتك الحقيقية التي إن عرفتها عرفت ربك ووصلت إلى الله. دق الإسفين. كيف أدق الإسفين؟ قالوا: حاول أن تجعل فاصلة حقيقية بينك وبين هذه الشخصيات الزائفة. كيف أفعل هذا؟ أعاملها على أنها الشخص الثالث، الضمير الثالث هو. وعلى فكرة نحن نفعل هذا دون أن نفطن له. ولكي أبسط إخواني وأخواتي، نحن مأمورون بأن نكون رقباء على أنفسنا، أن نراقب أنفسنا. السؤال: من يراقب من؟ أنا أفهم تماما وأتقبل أنني أراقبك وأنت ترقبني، طبيعي، في فاصلة، بس لكي أراقب نفسي كيف يكون المراقب هو المرقوب؟ يعني المراقب كيف؟ معناه في أكثر من نفس، فعلا في أكثر من نفس، في طبقات. حين تحدث نفسك: لماذا فعلت هذا؟ من يخاطب من؟ أنت تقول لماذا فعلت هذا؟ من يخاطب من؟ في أكثر من طبقة، انتبه، أكثر من طبقة، في أكثر من كيان في الداخل، في أكثر من كيان. ولذلك لكي تفلح في صنع هذه الفاصلة دق الإسفين وعامل هذه الذوات على أنها الشخص الثالث. إخواني وأخواتي، سورين كيركيجور أبو الفلسفة الوجودية المؤمنة في فترة من فترات حياته
كما أخبر عن نفسه في كتابه الذي سماه المرض حتى الموت، sickness unto death، المرض إلى درجة الموت، sickness unto death. قال: جربت أن أعيش مدة من الزمن ما دعوته وما سميته بالحياة الجميلة. ما هي الحياة الجميلة؟ قال: حياة اللذائذ. اللذائذ، أي شيء تشتهيه نفسك افعله. على فكرة هذه رسالة بالذات لأبنائنا وبناتنا، لإخواننا الشباب المبارك، نسأل الله أن يهديهم سبلهم، سبل السلام، الذين طبعا يطلعون ويتحاورون مع النمط الجديد، الستايل الجديد تبع الحياة الآن في الغرب الأوروبي والأمريكي، يعلمونكم هذا. أي شيء تشتهي افعله، لا تؤخره. وعاملين فلسفة فارغة مدمرة، وعد بالخيبة والخسار والملل والضجر والسآمة، وربما في الانتحار في الأخير. سوف نفهم لماذا. كيركيجو دخل هذه التجربة، كان أنا أردت أن أفعل هذا. قال: بعد أن مضيت في هذا أو في هذه الطريق مدة من الزمن، وصف طبعا في كتابه هذا بدقة لمن شاء أن يعود إليه، لكن لخصه بعبارة في منتهى البداعة، في منتهى الإبداع والروعة. ماذا قال؟ قال: لم أجد قعرا لبحر اللذات أرسل إليه مرساتي. وبلغة شيخنا محمد الغزالي طيب الله ثراه: اللذائذ هكذا، كلما ذاق جديدا طلب مزيدا، ذاق جديدا طلب باستمرار، ولن تنتهي إلى الاكتفاء والاغتناء وتقول هذه المرحلة الأخيرة نلقي عندها عصا التسيار، فألقت عصاها واستقر بها النوى. لا، مستحيل. هذا القعر الأبعد ندلي إليه بمرساتنا، بتعبير كيركيجو. لا، مش حتجد هذا. وحتقول لي حتى التسامي الروحي، السعي، الكدح، بالتعبير القرآني، إلى الله تبارك وتعالى. اللهم اجعلنا من الكادحين إليك إنك كادح إلى ربك كدحا. طي المراحل إلى اللامتناهي، إلى المطلق لا إله إلا هو، نفس الشيء، لا نهاية له. صحيح، لا نهاية له. ولو عشت مش عمر نوح، لو عشت عمر الكون مضروبا في مليارات المرات ما انتهيت أيضا، لأن الله هو المطلق لا إله إلا هو. لكن انتبهوا، وهذا هو الأهم، بفارق كل مرحلة، بل كل خطوة من مرحلة تقطعها على طريق السير إلى الله والكدح إلى الله، وإن ربي على صراط مستقيم. الصراط المستقيم هذا كل مرحلة سيلوح لك نور قدسي علوي، سيحصل لك استسعاد بالتقرب من الله. اسجد واقترب، كل ركعة، كل درهم تتصدق به، بكل شهوة تكبتها لله، بكل شيء تتجاوزه من أجل مرضاة الله، بكل لحظة رقابة لله الذي يعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. لا إله إلا هو. خائنة الأعين، بطرف عينك تنظر هيك، الله يعرف، يعلم عز وجل ماذا أردت بهذا. خائنة الأعين يعلم. لا إله إلا هو. ما الذي يحصل مع كل خطوة، مع كل مرحلة تقطع في طريق السير إلى الله تبارك وتعالى؟ يضاف إلى رصيدك الإنساني ماذا؟ نضج جديد، وعي جديد، تكامل، تكامل في الشخصية، تكامل جديد. على فكرة طريق السير إلى الله هي ذاتها وعينها طريق الوصول إلى ماذا؟ إلى النفس أو الذات الحقيقية. لذلك إلدوس هاكسلي الأديب الكبير قال: يأتي على كل أحد لا محالة، كل أحد يوم يتساءل فيه بصدد أروع ما أنجزه وأروع ما جذبه في الحياة، ثم ماذا؟ أهذا كل شيء؟ خلاص يعني مستاهل. شفتوا؟ لأنه وأن إلى ربك المنتهى. من لم يصل إلى الله، من لم يكدح إلى الله، والله سينتهي إلى هذا الشعور بالعدمية والخوار، وبأنه قبض الريح، وأنه مش هذا، ضاعت حياتي، سقط مني عمري، راحت سنو عمري، مش هذا، كنت أظنه هذا، مش هذا.
فمن الآن هذه فرصة قبل ما تسقط سنوء العمر، قبل ما تسقط تضيع تتلاشى. الحق نفسك. طريق اللذائذ إذن أو طريق التسامي الروحي، الكدح إلى الله أو تغذية وحوش النفوس والشخصيات الزائفة بطبقاتها المختلفة. اختر أي الطريقين وأي السبيلين.